بعد ما كملنا لو كور دو برانسيب d'inertie غادي ندوزو لكلكو زيكزارسيس دابليكاسيون. قبل ما ندوزو لهاد لي زيكزارسيس نذكروا باهم العلاقات اللي خصنا نكونوا عارفين في هاد الدرس. العلاقه الاولى هو لو برانسيب d'inertie. الا كان لا somme des forces appliquées sur le mobile ou là sur un solide est égal le vecteur nul, c'est-à-dire le corps راه pseudo isolé. شنو كيعني هادشي؟ ان هاد لا فيتيس دو سونتر d'inertie ديال لو كور اي كونستون. لو فيكتور فيتيس شنو كيعني هاد الفيكتور فيتيس كونستون؟ يعني بان اما راه هاد لو كور ايموبيل ما كيتحركش ولا او موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني الا كان في الحركه راه الحركه ديالو ضروري راها ريكتيلين يونيفورم. والعكس عاوتاني الا كان عندنا واحد لو كور ايموبيل يعني ما كيتحركش ولا الموفمون ديالو ريكتيلين يونيفورم، يعني الفيكتور فيتيس ديغال كونستون، راه كيعني هادشي بان ضروري راه داك لا سوم دي فورس كي اكزيرس سور لو موبيل اي نول. لأن هذا هو البرانسيب دينارسي. من بعد إلا بغينا نجبدو هاد لو سونتر دينارسي هذا، يعني داك البوان سبيسيال ديال واحد لو كور اللي كنطبقوا عليها هاد العلاقه ديال البرانسيب دينارسي، كنجبدوها بعلاقه وحده هي هادي. إذن هادي كنسميها غولاسيون باريسونتريك لان كتجبد لينا لو باريسونتر. اذا لو باريسونتر قلنا هو في هاد الحاله هو لو سونتر دينارسي، هو لو سونتر دو ماس، هو لو سونتر دو غرافيتي بالنسبه لي كور هوموجين. اذا كاينه غولاسيون وحده هي هادي، يعني او جي، هاد جي هو داك لو سونتر دينارسي اللي كنقلبوا عليه، ولا سوم ام اي او جي اي. ام اي يعني لا سوم دي ماس ديال لي كور اللي كيتكون منهم هاد السيستيم اللي باغيين حنا نعرفوا لو سونتر دينارسي ديالو، و الا كنا عارفين لي سونتر دينارسي دو شاك كور. ندوزو l'exercice 1. L'enregistrement d'un mobile autoporteur sur une table horizontale est représenté ci-dessous. La durée entre deux positions est 30 millisecondes. إذا هنايا عطاونا l'enregistrement، يعني واحد الموبيل كيتحرك وخلانا هاد لي بوزيسيون منين داز، هي A1 A2 A3 A4 5 6 7 etc. وهنايا sens de mouvement. 1. Sur le schéma, identifier les deux phases du mouvement. إذا هنايا إلا لاحظنا هاد الشيما هادي كنشوفوا بأن إلا مشينا من A1 ل A2 من A2 ل A3 كنشوفوا هاد لا ديستونس اوغمونت. عاوتاني إلا مشينا من A3 ل A4 هاد لا ديستونس عاوتاني كبيرة من A2 A3. إلا مشينا من A4 A5 هاد لا ديستونس كبيرة. ولكن إلا شفنا هنايا في هاد A5، إلا دزنا من A5 ل A6 وقارناها مع لا ديستونس A6 A7 كنلقاوها راه ميم ديستونس. إلا شفنا A7 مع A8 راه ميم ديستونس، و A8 مع A9 راه ميم ديستونس. يعني هاد الموفمون كامله نقدروا نفرقوها لجوج ديال المراحل. المرحله الاولى من A1 حتى ل A5. علاش؟ لان من A1 حتى ل A5 هاد لا ديستونس شونجي او اوغمونت، وبالتالي قالوا لنا هنايا سور لو شيما. اذا نكتبوا هنايا في الشيما ديالنا راه هنايا من A1 حتى ل A5 هذه هي لا فاز 1، يعني فين كانت لي ديستونس كيتبدلوا. من A5 حتى ل A9 هذه فاز 2. علاش؟ لان les distances ما كيتغيروش. Alors 2, quelles sont les forces qui s'exercent sur le mobile؟ شنو هما داك القوى اللي كيتطبقوا على هذا الموبيل ديالنا؟ اذا بويسك لو موبيل ما قالوا لنا ما كيتطبق عليه، يعني ما طبقناش حنا عليه شي قوه. اذا شنو هما القوى اللي غادي يكونوا؟ غادي يكون لو بوا، دائما كيكون لو بوا، لو بوا ديال هاد لو موبيل. اذا البوا كنرمزوا ليه ب بي،
ولا بغينا نذكرو بيه سي لا فورس exercée par la terre sur le mobile. هذه هي لو بوان. وكاينه بما ان هاد لو موبيل راه sur une table يعني كاينه لا رياكسيون. إذا لا رياكسيون كنرمزو لها ب R. إذا هاد لا رياكسيون هي لا فورس exercée par la table sur le mobile. إذا إلا بغينا نذكرو بشنو هي la réaction R. 3. Que peut-on dire des forces appliquées au mobile dans chacune des phases? إذا عندنا قلنا la phase 1 ou la phase 2. La phase 1, la distance augmente. Ou la phase 2, les distances sont parcourues en même temps. 30 millisecondes. Et les distances ne changent pas. إذا هنا غادي تكون le mouvement rectiligne حيت راه كاين هنايا droite. إذا rectiligne accéléré حيت les distances كتزاد la distance. هنايا la distance ne change pas. وبالتالي هنا عندي واحد الموفمون rectiligne uniforme. إذا كانت عندي هنايا موفمون rectiligne uniforme d'après le principe d'inertie شنو يمكن لي نقول على les forces P et R. إذا في la phase 2 P plus R يعني la somme des forces est égale le vecteur nul. وبالنسبة هنايا اللي عندي الموفمون rectiligne accéléré لأن la vitesse هاد les distances change وبالتالي la vitesse ما كتبقاش ثابتة la vitesse. وبالتالي شنو يمكن لي نقول بأن P plus R يعني la somme des forces est différent la vecteur nul. هادشي كامل d'après le principe d'inertie. إذا هنايا ما عطاوناش نديرو لا جوستيفيكاسيون ولكن الا عطاوها لينا غادي نهضر على لي ديستانس. هاد لي ديستانس اوغمونط وبالتالي لا فيتيس اوغمونط. اذا راه عندي واحد الموفمون ريكتيليني اكسيليري. الا كانت موفمون ريكتيليني اكسيليري بالتالي لا سوم دي فورس راه ما غاديش دابري لو برينسيپ دينيرسي لا سوم دي فورس ما غاديش يكون نول يعني لي فورس نو سو كومبونس با. بالنسبه هنايا عاوتاني لي ديستانس ne varie pas وبالتالي لا فيتاس غادي تبقى كونستانت. واذا نقد نقول d'après le principe d'inertie بان la somme des forces est égale vecteur nul, c'est-à-dire les forces qui s'exercent sur le corps se compensent. هنايا راه شفتوا راه علاقه وحده كنبدا نطبقها ما عنديش بزاف ديال العلاقات اللي غادي نتلف فيهم. بالنسبة للكيستيون 4 représenter les forces appliquées au mobile pour chacune des phases. إذا نعتبروا حنا هذا هو لو موبيل ديالنا. إذا هذه في لافاز ناخذو في لافاز 1 وهنايا لو موبيل في لافاز 2. إذا باش نمثل بي لو بوين ديما كنمشي لو سونتر دو غرافيتي اللي هو لو سونتر دو سيمتري ديال لو كور كامل وغادي نرسم بي كتكون verticale و vers le bas. باش نرسم في كلتا الحالتين راه غادي تكون بي نفس الشكل. اذا هنايا بي دائما راه خصكم ترجعوا للدرس ديال لي زاكسيون ميكانيك ومن بعد غادي نشوفوا ار. اذا هنايا في الاول بما ان هنايا لا فورس هاد لا سوم دي فورس ديفيرون دو زيرو يعني راه واحد الموفمون اكسيليري بالتالي راه بي مع ار نو سو كومبونس با بالتالي غادي يكونوا تما دي فروتمون. الا كانوا دي فروتمون ار ما كتكونش عموديه على هاد لا طابل اللي هنايا وبالتالي كتكون ار انكليني. اذا قلنا انكليني الا كانت هذه السونس دو موفمون اذا هي غادي تكون لهاد الجهه ار اللي قلنا في الدرس بان نقدروا نفككوها لواحد ار نورمال و ار طونجونسيال. هذا غير تذكير.
بالنسبه للمرحله الثانيه فاش كيكون لا سوم دي فورس سو كومبونس ولا لا سوم لي فورس كومبونس، يعني لا سوم دي فورس قال لا فيكتور نول. هذه سيتادير بان بي est égal moins r. وهذه شنو كتعني؟ بان بي و ار عندهم ميم انتونسيتي. حنا الانتونسيتي هنايا كنمثلوها بالطول ديال السهم، يعني غادي نديرو غيكون عندهم نفس السهم و ميم ليني داكسيون ولكن دي سونس اوبوزي. و ار ديما كنبداوها من السونتر ديال هاد لا سيرفاس دو كونتاكت، و بي ديما كنبداوها من السونتر ديال غرافيتي ديال لو كور كامل. بالتالي بي غتكون في الوسط، ولكن ار كنبداوها من السونتر ديال هاد لا سيرفاس هادي، وغادي تكون عندها نفس الطول مع بي ولكن دي سونس اللي هما اوبوزي. ندوزو ل question 4. Déterminer la vitesse instantanée du mobile au 7e point. يعني في النقطة 7 غادي نحددو la vitesse instantanée. قلنا بأن la vitesse instantanée نسميوها V7 لأنها في داك البوان 7. la vitesse instantanée شنو كتساوي لنا؟ كتساوي داك النقطة اللي قبل A7 هي A6، يعني كان اونكادريو A7 entre deux points. هنايا عندي A6 وعندي A8. كناخذ هاد المسافة A6 A8 divisé par le temps من A6 حتى ل A8. كنعرف انا ما بين جوج النقط متابعة هو 30 ملي سكوند. اذا ما بين هاد النقطة وهاد النقطة كاين 30 وهنايا 30 عاوتاني. اذا هاد 30 كنرمز لها بطو. بالتالي كاين دو طو يعني واحد المدة اللي هي صغيرة. وكنعوض دابا كنحسب شحال هي A7، كنحسب A6 كنلقاها سي 3.6. هنايا 3.6 فوا 10 على بويسونس موان 2 باش نحولها للمتر، لان 3.6 على سنتيمتر باش نحسب في ب لونيتي انترناسيونال. وهنايا 2 فوا 30 ملي سكوند. اذا باش نحولها للسكوند كنضرب في 10 ناقص 3، وبالتالي كنحسب شحال لا فيتيس ديالي في هذه المرحله اللي غادي تكون بالمتر على السكوند، اللي غتعطينا 0.6 متر على السكوند. اذا هذه هي لا فيتيس في A7، وهاد لا فيتيس راه غادي تكون هي لا فيتيس في A6 هي في A8 فهي لا فيتيس في A9، لان عندنا هنايا واحد موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني غتحافظ على نفس السرعه. دوزو l'exercice 2. Alors un ballon lancé glisse sur un plan horizontal. Son centre d'inertie G a une trajectoire horizontale. À partir de la date du lancement, la vitesse de G croît jusqu'à prendre une valeur limite. La valeur est 12 cm par seconde après une durée de 3 secondes. Les frottements sont supposés négligeables. هنايا شنو عطاونا في هاد ليكزارسيس 2؟ ضروري خصني نبقى نقرا مزيان المعطيات ديال التمرين، لان راه كيكون فيها تقريبا الجواب ديال الاسئله. عندي واحد لو بالون غلي سور ان بلان اوريزونتال. في الاول عندي بلان اوريزونتال طلق على هاد لو بلان، وقالوا لي سون فروتمون. اذا هادو راه كلمات مهمين. لو فروتمون اي سوبوزي نيغليجابل، يعني ما كاينينش لي فروتمون. اذا في الاول هاد لو سونتر دينيرسي عنده واحد التراجيكتوار اوريزونتال وواحد لا فيتيس كروا. اذا في الاول لا فيتيس كتزايد jusqu'à prendre une valeur limite. هادشي راه كلشي مهم. valeur limite يعني في 12 واحد لا valeur limite ديالها، يعني واحد
خدات واحد القيمه ديال واحد السرعه اللي ما كتغيرش ولكن فوقاش حتى داز 3 سكوند يعني من تي ايتيغال 0 حتى ل تي ايتيغال 3 سكوند. هنايا راه كانت لا فيتيس اوغمونت يعني لا فيتيس اوغمونت راه حتى داك لي ديستونس راه اوغمونت يعني الا سجلنا هاد التسجيل ديال البوين ديال هاد لو سونتر دينيرسي غادي غنلقاو هاد لي ديستونس اوغمونت جوسكا هاد تي ايتيغال 3 سكوند. هنايا ولات عندها واحد لا فيتيس اللي هي كونستانت. شنو هي لا فيتيس؟ سي 12 سنتيمتر بار سكوند. هذه هي لا فيتيس في هذه المرحله هذه من فوق 3 سكوند. هادشي راه كله مهم. 1 Le mouvement de G est-il rectiligne uniforme entre les instants 0 et 3 يعني entre 0 et 3 واش هاد الموفمون ريكتيلين يونيفورم؟ بطبيعه الحال نو. علاش نو؟ لان هنا ما عطاونيش لا جوستيفيكاسيون ولكن الا بغيت لا جوستيفيكاسيون نديرو كار لا فالور دو فيتيس فاري يعني كتغير وبالتالي راه عندي موفمون ريكتيلين. كنهضروا على موفمون ريكتيلين اكسيليري. بالنسبه ل question 2 le mobile est-il pseudo-isolé pendant l'intervalle de temps 0,3 يعني واش في هذا الانترفال دو طون من هنا لهنا واش هذا لو موفمون نقدروا نعتبروه بسودو ايزولي؟ يعني فاش نقولوا بسودو ايزولي راه كنهضروا على لا سوم دي فورس تاع لو فيكتور نول. اذا هنايا دابري لو برينسيپ d'inertie on peut pas dire que هاد لو كور راه بسودو ايزولي. علاش؟ لان راه ما عندوش واحد الموفمون ريكتيليني اكسيليري. اذا هنايا غادي نديرو نو car la vecteur vitesse est différente de la constante et par conséquent يعني أن هاد la somme des forces est différente de vecteur nul يعني la force ne se compense pas وبالتالي ما نقدرش نقول بأن هاد le corps est pseudo isolé. 3 Quelle serait la nature du mouvement de G à la date t est égale 6 secondes؟ يعني هنايا عندي t est égale 3 وفي t est égale 6 secondes. هنايا كيفاش غادي تكون لو موفمون؟ إذا بطبيعة الحال غادي تكون لو موفمون rectiligne uniforme. علاش؟ لأن من فوق 3 secondes la vitesse ne change pas وبالتالي الموفمون غادي تكون rectiligne uniforme. إذا car la vitesse reste constante. Exercice 3. Une canne est formée de deux parties. Première partie, une tige cylindrique يعني واحد العصا عندنا هنايا متكونه من دو بارتي. واحد tige cylindrique هي هادي en plastique de longueur L est égale 1,2 mètre. يعني la longueur ديال هاد لا tige راه 1, يعني من هنا حتى لهنا شحال راه L est égale 1,2 mètre. De masse, M est égal à 0,5 kg. Deuxième partie, une sphère de masse M est égal à 2 kg, homogène, de diamètre, يعني هاد الديامتر هذا ديال هاد لا سفير شحال عطاونا هو 6 سنتيمتر. Dans la question 1, précisez la distance entre le centre d'inertie G1 du cylindre et le centre d'inertie G2 de la sphère. يعني إلا خدينا هاد السيلندر ولا هاد لا تيج هادي
فين غيكون لو سونتر دينيرسي ديالها. إذن هي هوموجين وعندها لا فورم دان سيلندر، وبالتالي غادي يكون هاد لو سونتر دينيرسي ديالها في داك فلاكس دو سيمتري. وبالتالي هاد لاكس هذا يعني في الوسط ديالو غادي يكون جي ان. وبالتالي هاد جي ان راه شحال فين غادي يكون في هاد لا لونغور هذا كامل ديال لا سيلندر غادي يكون في النص ديالو. وبالتالي جي ان راه غادي يكون هنايا 0.6 متر، لان في الوسط يعني كنقسموها بحال اللي قسمنا هاد السيلندر في النص. و G2 هو لو سونتر دينيرسي ديال هاد لا سفير هادي. هاد لا سفير في الديامتر ديالها هو 6 سنتيمتر، وبالتالي السونتر دينيرسي ديالها غادي يكون في الوسط. اذا فهو غيكون في دي على جوج، يعني غادي يكون في هاد المسافه هادي، يعني المسافه ديال لو غايون دو لا سفير. وبالتالي من هنا لهنا غادي تكون 3 سنتيمتر. اذا بريسيزي لا ديستونس اش غادي نكتبوا بان جي ان جي 2 شنو كتساوي هاد المسافه هادي على جوج اللي هي ال سور 2 بلس هاد المسافه هادي يعني لو ديامتر ديال لا سفير على حتى هو نقسموه على جوج، يعني بحال اللي قلنا لو غايون دو لا سفير. وبالتالي كنعوضوا. اذا هنايا سي 0,L sur 2 سي 0,6 متر plus d sur 2 c'est 0,03. لا رديناها للمتر لان 6 سنتيمتر سي 0,06 ونقسموها على جوج. بالتالي شنو غادي يكون جي 1 جي 2 المسافة ما بين جي 1 و جي 2 سي 0,63 متر. Question 2. Déterminer la position du centre d'inertie G de la canne par rapport au centre d'inertie G2 de la sphère. Donc, هنا شنو غادي نطبقوا؟ غنطبقوا la relation barycentrique اللي كتعطينا le barycentre. Donc كاينه علاقة وحدة اللي هي OG est égale la somme de MI au GI، يعني على حسب شحال عندنا من كور على لا ماس توتال ديالهم. بالتالي هنايا شنو عندنا؟ حنا عندنا دو كور، اذا غادي يكون لا ماس الاولى ديال هاد السيلندر اللي رمزوا لها ب ام، اذا ام او جي 1 بلس لا ماس ديال لا سفير راه غران ام، يعني نحترموا لي نوتاسيون اللي كاينين في هذا في لينونسي على ام بلس ام. هذه ام ديال لا تيج وهذه ام ديال لا سفير. اذا هنايا شنو قالوا لنا بارابور او سونتر دينيرسي جي 2، يعني فاش قالوا لنا بارابور سونتر دينيرسي جي 2 راه عطاونا شنو غادي نعوضوا هاد او اللي هي واحد البوين فيكس اللي كنختاروها كما بغينا. اذا هنا فاش عطاونا بارابور اذا غادي نختاروا هاد او هي جي. اذا اون كونسيدير que O est confondu avec G2. وبالتالي هاد لا ريلاسيون هادي شنو غادي تعطينا؟ اذا لا ريلاسيون devient G فيما لقينا او غنعوضوها ب G2. اذا G2 G est égal M fois G2 G1. هنايا G2 G2 راه الفيكتور نول، اذا ما نكتبوهاش 0 فوا ام راه 0. اذا هنايا غنديرو ام بلس ام، يعني لا سوم دي ماس. فاش كنوصلوا لهاد المرحله كنشوفوا بان هاد ام على ام بلس ام هي واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف،
شوفوا بأن G2 G و G2 G1 يعني غيكون عندهم ميم سونس، وبالتالي نقدروا نحيدوا هاد الفيكتور ونردوها دي ديستانس. G2G est égal M divisé par M plus M grand M G2G1. تنعاود نكتب العلاقة ديالي هنايا G2G est égal M sur M plus grand M G2G1 ونعوض. عندي petit m c'est 0,5 هي la masse de la tige، la 0,5 plus 2 هادو كلشي بالكيلوغرام، بالتالي تختزل الكيلوغرام ما عنديش مشكل فيها. وعندي G2G1 راني لقيت لا ديستانس G1 G2 ها هي G2G1 حيت ديستانس فوا 0,63 غتعطيني واحد لا فالور اللي هي بالمتر اللي هي 0. غتلقاو 126 متر اللي غادي نحولوها لسنتيمتر باش يبان لينا شي 12,6 سنتيمتر. إذن هذه هي G2G. يعني دابا فين غادي تكون G هنايا؟ غادي نحسبو من G2 12.6 سنتيمتر وغادي نحطو فين هي G1. يعني في هذه الحالة هاد لا ماس ديال لا سفير كبيرة على هاد لا ماس د لا تيج، وبالتالي هاد لو سونتر دينيرسي اللي هو سونتر دو ماس غادي يكون جهة G2. ندوزو l'exercice 4. Une plaque homogène formée de deux rectangles. إذا هنا راه كيبان لكم كاري ولكن راهم دو ريكتانغل، غير حيت ليماج صغرتها باش تكفيني في هاد البلاصة ورجع كيبان بحال كاري. إذا هذا راه ريكتانغل وهذا ريكتانغل. دو سونتر G1 et G2 et de masse M1. هاد لا ماس ديال هاد الريكتانغل هذا هي M1 وهذا لا ماس M2 tel que M1 est égal 3 M2. يعني M1 راه 3 من M2. Rappelez la relation barycentrique. La relation barycentrique راه هي اللي كنكتبوها ديما ونعاودو، راه هي OG est égal la somme ديال MI و GI، يعني la somme ديال داك لي كور اللي كيكونوا لي سيستيم كامل على لا ماس توتال ديال هاد لي كور. هذه هي لا relation barycentrique. 2. Déterminer le centre d'inertie de plaque. هاد لا بلاك كامله اللي كتكون من دو ريكتانغل غادي نحددوا لا ماس ديال لو سونتر دينيرسي ديالها. اذا او جي غنعوض ب ام 1 عندي هاد الريكتانغل ام 1 و جي 1 راني عارفه جي اللي غادي تكون في الوسط ديالو، يعني او جي 1 يعني في سونتر دو سيمتري بلس ام 2 و جي 2. هادو راه امثله بساط. في سيري اخرى ان شاء الله غادي نعطيكم شي امثله اللي شويه بلو كومبليكي كو سا. اذا هنايا ام 1 او جي 1 بلس ام 2 او جي 2 على ام 1 بلس ام 2. هنا نعوضو عاوتاني او. دونك كنقولو اون كونسيدير او اي كونفوندو افيك جي 1 ولا جي 2 اللي بغينا نديروها مع par exemple G1. إذا هنايا G confondu avec G1 وبالتالي غادي نعوضو او ب G1 c'est G1G est égal G1G1 غادي تمشي هاد G1G1 مع M1 لأن G1G1 تقال لو فيكتور نول. شنو غتبقى M2 G1G2 divisé par M1 plus M2. عندنا M2 هنايا غنخليوها M2. عندنا M1 تقال 3 M2. إذا غنعوضوها ب 3 M2 plus M2 G1 G2. عندي G1G est égal M2 divisé par M1 plus M2 G1 G2.
إذن هنا لاحظت بأن جي ان جي و جي ان جي دو عندهم ميم سونس. إذا ما عنديش المشكل هنايا ندوز من لي فيكتور، هادشي اللي هنايا بوزيتيف. إذا ما عنديش مشكل ندوز من لي فيكتور لي ديستونس. باغ اكزومبل فوقاش غادي تلقى عندك المشكل الا خديتي هنايا داك او اللي كناخذوها بوين فيكس مع جي. اذا كتاخذ الا خديتي او كونفوندو افيك جي، هنايا خصك ترد البال لان غادي تجيك في l'expression GG1 و GG2 عندهم دي سونس اوبوزي. اذا تما خصنا نردو البال، راه ما غاديش ندوزو نيشان من لي فيكتور لي ديستونس حيت عندهم دي سونس اوبوزي. دابا نشوفو شي مثال بحال هكا. اما هنايا ما عندناش مشكل. اذا هي G1 G كندوزو نيشان لي ديستونس، هي M2 divisé par M1 plus M2 G1 G2 و G1 G2 عطاوها لينا هي 10 سنتيمتر. نعوض M2 نخلي هنا M2 ونعوض M1 ب 3 M2 plus M2 G1 G2. إذن هنايا كنختزل ب M2 وغادي تبقى لي 3 plus 1 c'est 1 sur 4 fois 10 سنتيمتر، يعني غتعطيني شي حاجة اللي هي بسنتيمتر. وبالتالي G1 G est égal à 10 divisé par 4, c'est 2,5 سنتيمتر. بالتالي هنايا عندي 10 سنتيمتر. إذن G1 G غادي تكون في 2,5، يعني هاد لو سونتر دينيرسي ديال لونسومبل كامله غيكون جهة داك لو كور اللي عنده لا ماس اللي كبيره. اذا هنايا عندي لا بلاك ام 1 هي 3 فوا لا ماس لا بلاك ام 2. بالتالي لا ماس لو سونتر دو ماس اللي هو لو سونتر دينيرسي غادي يكون قريب من هاد لا بلاك اللي عندها لا ماس الكبيره.